الحد الادنى للحيوانات المنويه اللي ممكن الشخص يخلف بيه طبيعي؟ بصي احنا زي ما احنا قلنا العدد المكتوب في الكتب احنا بنتكلم على 15 مليون في الملي الواحد، ده حد ادنى، او في العينه كامله 40 مليون كحد ادنى. لكن عشان نبقى منطقيين، كل حاجه نسبه وتناسب، كل حاجه بتخضع في الطب للاحتمالات. فلو مريض عنده حيوان منوي واحد بس في تحليل السائل المنوي، الراجل ده ممكن يخلف واحد بس. والاحتمال ضئيل جدا، هنقول 1 في 100,000، لكن ممكن. حظه حلو. حظه حلو. تمام. لكن المنطق بيقول ان انا كل ما العدد زاد كل ما احتماليه الانجاب زادت. ف من اول 5 مليون ممكن يحصل حمل، بس الاحتمال هنا بنتكلم في حدود مثلا 20%. يعني من كل 100 مريض عندهم 5 مليون حيوان منوي 20 واحد منهم هيخلفوا، دي نسبه مش قليله.